لا، انا شيطاني قوي ما اقدر عليه. شنو شيطان قوي؟ ما عندنا احنا شيطان قوي، احنا اقوى من عندنا. واحدة من مداخل ابليس هاي الكلمة، احذروها. واحدة من مداخل ابليس انه ان تقول شيطاني قوي. لا تقول شيطاني قوي، انا اقوى من الشيطان، نفسي اقوى من عندي. لا، انا اقوى، ارادتي اقوى من نفسي. صح ولا لا؟ الانسان عنده اراده، ارادتي اقوى من نفسي. شنو نفسي اقوى مني؟ شنو شيطاني اقوى مني؟ لا، ماكو شيطاني اقوى مني، انا اقوى من الشيطان. احنا قضينا عمرنا، عمر كامل قضينا نصيح الشيطان اقوى من عندنا وهو مغرقنا بالمعاصي، وكل ما نعصي الله شو نقول؟ الشيطان اقوى من عندنا. والنتيجه يعني باكر هم يوقفوك على شفير جهنم، يلا ادخل الى جهنم. ليش دخلت الى جهنم يا حبيبي؟ ليش ضيعت عمرك ضياع كله؟ والله الشيطان شنو اقوى مني. شنو هذا؟ من اللي سوى شيطانك اقوى منك؟ احنا هم خلينا نسال السؤال هذا، اللي سوى شيطانك اقوى منك منو؟ الله؟ اذا كان الله فالعتب عليه. وياي اذا كان الله اللي مسوي الشيطان قوي، العتب عليه، على رب العالمين، مو علي. ربي انت سويته بهالامكانيات واقوى من عندي، انا فقير ما اقدر، هاي طاقه، هاي امكانيات ما اقدر يا رب. زين، الله يقول لا، ضعيف ضعيف. شنو قوي؟ شيل فكرة شيطاني قوي، قول أنا أقوى من الشيطان. أتحدى، أتحدى. الآن أكو تحدي، صلاة الصبح. الشاب إذا بقى نايم في صلاة الصبح، وهكذا شيخ بهجت عنده عبارة جدا جميلة، يقول أنتم عندكم أمنيات، أحلام تريد تتحقق. أنت عندك أحلام، أنت لما تنام تتحلم مثلا عندك سيارة جميلة، عندك بيت جميل، عندك زوجة جميلة، أنت مسافر إلى بلد جميل، أنت في حياة حلوة في المنام. تريد تحقيقه؟ من تستيقظ تحقق الأحلام. بس إذا بقيت نايم شو يسوي إبليس؟ في الرواية تبول في أذنك. زين، إذا استيقظت قبلك صاحب الزمان بين عينيك. ملتفتين؟ إذا بقيت نايم إبليس شو يسوي؟ يتبول في أذنك. إذا استيقظت قبلك صاحب الزمان بين عينيك. لغة أهل المعرفة يقولون إذا استيقظ الإنسان من نومه لصلاته فأول الناظر إليه هو إمام الزمان. خلوا في بالكم نظرة إمام الزمان تضيف شيء إليك. اللهم وانظر إلينا نظرة شنو؟ رحيمة نستكمل بها الكرامة. هاي لما تستيقظ إلى صلاة الصبح وجهك أول ما يقابل وجه منه؟ وجه صاحب الزمان عنده. هو إمام زماننا، هو إمام زماننا يرعانا. أول ما يقابل وجه صاحب الزمان. ولذلك أهل الأذكار يقولون إذا استيقظت إلى صلاة الصبح أول ما تقعد قول اللهم صل على محمد وآل محمد. شيخ بهجة العارفين هاي العبارة عنده، يقول من تستيقظ وتصلي على محمد وآل محمد قل السلام عليك يا صاحب الزمان، لأنه هو الناظر إليك. إذا استيقظ، محل شاهدي، إذا استيقظ الشاب إلى صلاة الصبح شنو صار؟ كسر ظهر إبليس. هسه صار قوي منه، أنا لو هو، صح ولا؟ أكسر ظهره. في الرواية يكسر ظهره، ينكأ وجهه إذا استيقظ إلى صلاة الصبح. بس هو إذا قاضيها شيطاني قوي، نفسي قوية، شيطاني قوي مضيع صلاته، شيطاني قوي في خضم المعاصي، شيطاني قوي في كل يوم هو رايح له في طريق مظلم، ولا شنو العذر؟ شنو؟ رمضان تقبل.